هين يا مشاعر هين، شوفي وما ترد علي. يا بنت الحلال هدي اعصابك، ايش فيك انتي؟ خل توصل البنت بالسلامه، تالي تفاهمي معاها. اتفاهم معاها؟ مشاعل تعصي اوامري يا وسميه؟ مشاعل؟ مشاعل اللي اقول هذه احسنهم؟ هين. كم صارت؟ السلام عليكم. وتقولين سلام عليكم بعد؟ اي ما تستحين على وجهك؟ ما تستحين؟ ما تخيلين انتي؟ يجي ليله الحياه يا الكذابه، اكو واحده تكذب على امها؟ أنا مو قدتش لا تحاجين هذه رفيشتك تعصي كلامي. ما سامحيني بس المشاكل اللي بينك وبين أمها طلعونا أنا وبين مالي شغل. الكلمة اللي أقولها تسمعينها وما تعصين أمري. قلت ما بيش تكلمينها، أنا وأمها، أنا وأبوها، أنا وأهلها، البنت هذه قطعي علاقتك فيها. ما قدتش الحكي ولا لا؟ قدتش إذا تحبيني يا مشاعل سمعي كلامي. إيش قلتي لي؟ حاضر يما، من وراي يا مشاعل، من وراي. ما صدقيني انا مو قصدي اتشذب عليك، بس انا ما شفت من البنيه شيء. ويا مالي شغل قاعد اقول لك يا وسميه هديني واللي سلمي. تعوذي من ابليس ايش فيك؟ اي ابليس اللي تعوذ منه؟ بتعوذ من بناتي يا نوني. لك يلا تمعاك وتاليتها معاك يا بنت الناس. قاعد اقول لك انا ولا رفيشتك؟ ايش قلتي لي؟ تحبيني ولا تحبين رفيشتك؟ ايش قلتي؟ ما شاء الحكي، لا تحطي نفسك مقارنة مع أحد. أكيد أنت، أكيد أنت. لا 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 هي مقارنة ما عرفيش عادي اللي ما تستحي على وجهها يا أمها. هي أنا وياك أسمعك تكلمينها. ترفعي وجهي، ترفعي جليلة حياة، ما تستحين على وجهك تكذب علي. إيش تبين؟ تعوذي من إبليس، إيش فيك؟ شبيتي بالبنت؟ أشب عليها وأكثر؟ عايل يرضيك بنتك تكذب عليك؟ هذه تكذب على شرفيجتها. الله يسرنا الياي وانا ما ادري عنه. بس واللي سلم عمرك تعودي من ابليس، ايش صار فيك؟ بنات ابليس، بنات ابليس يا وسميه، القاها من منى ولا من منى؟ مو كاف المصايب اللي تتحذف على راسي. حسبي الله عليكم يا بناتي، حسبي الله دامكم بتموتوني حالكم حال خيركم. بس خلاص هدي اعصابك، انا خليني اروح اشوف البنت. اعصابك فاهمه الموضوع؟ خلوا فيني اعصاب، انا بروحي ميته من داخل، قاعدين يذبحون زياده، ماني عارفه القاها من منو ولا من منو. يا رب سترك علي، يا رب سترك علي. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله عليك يا موضي، حسبي الله عليك يا موضي. كان بتجي تخربين على بنتي، الله لا يبارك فيك من مره. حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي يا ربي.